ما تعيط ما تعيط، فلسطين بخير، ما تعيط. قول لهم حمزة. ما تعيط، فلسطين بخير والله بخير. عيط عيط. ما بتعيط. فلسطين بخير، بخير فلسطين. تعيط، فلسطين بخير، ما تعيط. قول لهم حمزة. ما تعيط، فلسطين بخير والله بخير. عيط عيط. ما بتعيط. فلسطين بخير، بخير فلسطين. والله ما عاش اللي يذلك يا فلسطين، الله ما خلقوا اللي يذلك يا فلسطين، الله ما خلقوا اللي يذلك يا فلسطين. ما عاش اللي يذلك يا فلسطين، ما عاش اللي يذلك واحنا طيبين، ما عاش اللي يذلك يا فلسطين، ما عاش اللي يذلك واحنا طيبين. ولكو احنا رجال، ولكو اذا اطفال الجزائر هيك كيف رجالها؟ بس بدي افهم اشي واحد، ايش حكيته هذا الطفل؟ بدي افهم شو حكيتوا له، ايش حكيتوا له عن فلسطين؟ اذا ابن الجزائر بيعمل هيك شو حكيتوا له؟ تحكوا لي ليش بتحب الجزائريين؟ ولكم الجزائريين.